هو آية مهمة أنا احفظوا لي هاي الآية أعزائي الآيات يقول وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا الآية 63 وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما إذن الآيات تبين مواصفات عباد ماذا؟ عباد الرحمن عباد الرحمن ها اذا اردت ان تكون مصداقا من الايه وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون انها والذين اذا انفقوا إلى أن يقول وَالَّذِينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورُ وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا خلي ذهنك محل الشاهد الآية 73 وَالَّذِينَ إِذَا ذُكِّرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ إذا ذكرت لهم آية من آيات الله ما هو موقفهم منها؟ ها؟ شنو؟ تذكرون تمام الآية ولا ما تذكرون؟ لم يخروا عليها صما وعميانا. هذه من مواصفات، لا تقول لي قال ابو زرقان قال اساطين الطاقة عميان وصمّ بكم عميان هذا شنو هذا؟ التقليد هو شنو هو؟ التقليد هو ما هو؟ ها؟ انت تشغل عقلك لو الاخر يشغل عقلك وانت تمشي خلفه هذا صما اصلا يقول مو من مواصفات عباد الرحمن أنه يتبعون الاخرين صما وعميانا مولا والذين إذا ذكروا بآيات ربهم اذا قلت لو هذه من اية من ايات الله لي ليس الكمال أن تسلم لا الكمال ان تسأل ماذا من قال أنها آية من ايات الله من قال مو انه بمجرد يعني اذا اش ما قالوا لك عن الائمة انت تقول احسنت احسنت هذا ولاء وتسليم لا هذا عمى هذا صم بكم عمي اي شيء يقال لك عن النبي اي شيء يقال لك عن الله اي شيء يقال لك عن الائمة مقتضى عباد الرحمن اذا اردت ان تكون بهذا الموقع لابد شنو تسأل تقول من يقول هالشكل شنو الدليل على هذا لم يخروا عليها صما وعميانا